السلام عليكم، مساء الخير، مساء الحب على اغلى مشتركات. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بهاد لا فيديو اللي كاينين بزاف راهم يستناو فيها، ومام انا ما تتخيلوش شحال راني فرحانه من انني نشارك معكم في هاد لا فيديو. نتمنى انكم تبداو لنا بجام وكومونتير شباب كيما نتوما البنات كامل ديروا جام هكا باش ان شاء الله لا فيديو تطلع ويشوفوها بزاف الناس، باسكو فريمون صورتها من قلبي باش هكا كامل يعني تشوفوها. ونشكر كل وحده فرحت لي منين خدمت الكوزينه تاعي، نشكر كل وحده قالت لي كلمه طيبه. ربي يعطيكم ما تمنوا ان شاء الله يا ربي، وكل وحده ان شاء الله حاجه اللي في خاطرها تحققها. لا انا صورت لكم الكوزينه تاعي كيفاش كانت من قبل، يعني درت لكم جوله فيها باش تشوفوها قبل ما نخدمها كيفاش كانت كيفاش تبدلت. المهم بداو لا فيديو معايا من الاول، ما تفوتوش حتى للاخر باش كامل نتفرجوها كيف. وقبل كل شيء بزاف اللي طلبوا مني مسابقه، ديري لنا مسابقه قبل شهر رمضان. ان شاء الله جيتكم بهذه المسابقه اللي بسيطه وما فيهاش قنوات بزاف. ان شاء الله كامل تفرحوا معايا وتربحوا بها، وخاصه انها فيها يعني مبالغ ماليه، فيها حوايج ان شاء الله تحتاجوهم في رمضان. جبت لكم هذا الفور اللي راح تفوز به الفائزه الاولى، ونقول لها بصحتها اللي داتو باسكو فريمون صح ينحي عليك ينقص عليك الشغل وبزاف هايل، وان شاء الله قبل رمضان يكون عندك. الفائزه الثانيه راح تدي معنا هذاك المشط الحراري اللي بزاف ثاني هايل. المره اللي فاتت ما تخيلوش الفائزه ربحت كيما هو بصح مي هو في النوار فرحت به بزاف بزاف. وهي عروسه، نقول لها ربي يهنيك حبيبتي، ان شاء الله مام هذا تديها عروسه هكا باش تنقص حاجه من جهازها. الفائزه الثالثه راح تدي معنا لي برودوي هذوك ناتوريل بزاف هايلين للعنايه بالجسم. عندكم تاني درت لكم سوايكي لتبييض الاسنان، زوج علب، وفيه مقشرات طبيعيه، فيه لي كرام، فيه كلش راح يعني حتفرحي به ان شاء الله. مام هذا بزاف هايل. الفائزه الرابعه والخامسه راح يدوا معنا مبلغ مالي اللي قيمته 500 الف. ان شاء الله على الاقل ينقص عليكم ولو حاجه قليله برك من هذاك المصروف تاع رمضان. والفائزه السادسه والسابعه والثامنه رايحين يدوا معنا دعم للقنوات، يعني اللي تكون عندها قناه ولا في صفحه على الانستغرام، يعني ان شاء الله راح ندير لها دعم حتى تطلع القناه ديالها، نوقف معاها حتى للاخير. هادو هما راح يكونوا مجموع الفائزين 8 فائزين. حاولت اني ندير لكم الهدايا اللي يكونوا شابين باسكو ديجا يعني القنوات قلال باش نوفر لكم هدايا يعجبوكم. ان شاء الله كامل نحبكم تشاركوا في هذه المسابقه باش هكا تفرحوا. ما تقوليش ما نربحش، باسكو المره اللي فاتت يعني فازوا معايا فائزين اول مره يربحوا. شروط المسابقة بسيطة جدا. تروحوا لقناتي مطبخ ويوميات ام لارين، ديروا اشتراك اللي ماشي مشتركة وتفعلوا الجرس، ومن بعد تسحبوا المرة الأولى الثانية كوميونيتي حتى توصلوا للشان. نروحوا نصيبوا القنوات. اول حاجه اللي لازم ديروها تدخلوا كيما قلت لكم تلقاو كامل القنوات. قبل ما ديروا الاشتراك للقنوات لازم تدخلوا عندها، ديروا تشاهدوا تدخلوا الفيديو من فيديوهاتها، ديروا مشاهده للفيديو، تخلوا لها جام او كومنتار بعد ما تكملوا المشاهده باش تروحوا ديروا الاشتراك. لانه المره اللي فاتت في المسابقه بزاف اليوتيوب لغى بزاف الاشتراكات، يعتبرهم غير حقيقيين. منين تدخلوا ديروا ما ديروش مشاهده وديروا فقط الاشتراكات هكا باش ما تلغاوش من المسابقه. يعني كملوا نفس الطريقه، تبعوا نفس الطريقه اللي نديرها لكم. ندخل عند القناه، ندخل فيديو من فيديوهاتها، ندير لها جام، نخلي لها تعليق على محتوى الفيديو، وثاني نديروا مشاهده للفيديو على الاقل. يعني المشاهده تكون 3 دقائق حتى 4 دقائق هكا باش اليوتيوب ما يلغيش الاشتراكاتكم. ونكملوا نفس الطريقه على جميع القنوات. البنات ما كاش القنوات بزاف، يعني تعطي ساعه من وقتك وانتي كملتيهم كامل وتكملي كامل شروط المسابقه. بون كوراج البنات وبالتوفيق، ان شاء الله يا ربي تكونوا فائزين معايا ونقدر نفرحكم قبل رمضان ان شاء الله. بالتوفيق للجميع. حبيت هكا نفرحكم ولو باشياء بسيطه. ودوكا نروحوا للكوزينه.
وهنا وريتكم الكوزينة كيفاش كانت في الاول وكيفاش ولات. لهنا كسرنا كامل لا فايونس هذاك شغل البوطاجي، كسرت ما من ناحيه الباب تاع البالكون باسكو تاني هو البالكون حابه ندخلو في الكوزينه. وريت لكم دوكا كيفاش راهي، ودوك نروحوا نشوفوا كيفاش ولات. ان شاء الله يا ربي كل واحده راهي في خاطرها ان شاء الله ربي يقدرها وتخدم الكوزينه تاعها. وهذه هي الكوزينه تاعي اللي كيفاش ولات في الاخير ما شاء الله. ربي يفرح كل وحده كيما راني فرحانه بها. حبيت نشاركها معكم وبصراحه درتها بكل حب هاد لا فيديو. شحال عندي وانا متمنيه هكا نخدم الكوزينه تاعي، والحمد لله قدرني ربي وخدمتها، مع اني ماشي كامله كامل. دوك نشرح لكم كلش بالتفصيل. شوفوا درت انايا دوكا كلشي نفتح لكم نوري لكم الخدمه كلش. وان شاء الله لا فيديو اذا حبيتوا نمدلكم يعني كلش بالاسعار، شحال تكلفت لي شحال راح تكلف لي، باسكو دائما حنا عندنا نظره على الكوزينه تجينا غاليه بزاف. مي انا خدمت واحد الخدمه باش هكا ما تكلفليش بزاف، وفي نفس الوقت انا ثاني نقدر نخدم الخدمه اللي راني حبتها. هنا فيها هذا الباب صغير جايني قدام الفريجيدار كما راكم تشوفوا. تاني بصح يرفد يعني كل خير. لهنا حاشاكم تحت ليفي تحت لافابو لهنايا. هنا بتقدروا ديروا غير لي برودوي اللي تغسلوا بيهم ولا هكا لي برودوي تاع التنظيف. ودرت انايا خيرت هادو اليدين، حبيت يكونوا يعني الكوزينه تاعي حبيتها تكون في البلون، وحبيت يكونوا اليدين هذوك تاعها في الدوغي. هكا باسكو البلون يجي مع الدوغي يعجبني بزاف. الماشينه لافي درتها لهنا بعد معاناه كبيره في البالكون لمدة سنين وهي في البالكون باسكو تتغبر وكامل. كنت نخمم اني نديرها في الدوش، ومن بعد وليت كنت من الاحسن اني نديرها لهنا في الكوزينه احسن. وفيها هاد لهنايا زوج بيبان لهنايا. لهنا فيها هاد 3 قجوره جاي من صغير لكبير. هذا فيها هذا الاول. بالنسبه للموديل انا اللي حبيت نختار كيما هكا، يعني كل وحده كي تخدم تختار هي واش حبت. انا كان عندي دايما مشكل في البوطاجي، كان صغير كان ما يساعدنيش كامل في الخدمه. كنت حابه نكبر البوطاجي تاعي والحمد لله كبرته. هذا البوطاجي الثاني جاي اكبر من الاول. بوطاجي القجر عفوا. والقجر الثالث جاي اكبر منهم كامل. هذا القجر درتو سبيسيال باش نحط فيه الكوكوط المرامط الطاوات، يعني كامل يهز لك كلش. من بعد ان شاء الله نوريلكم كيفاش نظمتهم واش درت فيهم وكيفاش هزت لي كامل صوالحي. وهنا هذا المنظم درتو سبيسيال تاع لي زيبيس، تقدروا تحت تحطوا فيه القاع كيما تاع الخل تاع الزيت كامل، والفوق تقدروا تحطوا فيه لي زيبيس. درتو كمنظم هنايا. والداخل كاين الفيد، يعني تاني الداخل تقدروا تحطوا فما حوايج. انا حطيت فما شغل المصروف هكا اللي كيما الكاطو شوكولا هذوك حوايج كامل حطيتهم فما. من بعد ان شاء الله نشارك معكم. بالنسبه هذا اللي في لافابو اللي نغسلو فيه، خيرت هذا يكون في النوار. حبيت ما من رخامه نديرها في النوار باسكو تعجبني بزاف النوار. خيرت هذا العين اللي كانت في خاطري في شحال وحابه نديرها. واكيد اول حاجه اللي كنا بدلناها هي الطاقه. درنا طاقه الالومنيوم هذه احسن باش هكا ما ديرونجينيش ما في كيما بلاصه العين، وما عطات نظره بزاف شابه. درت لافايونس ما درتش كامل للكوزينه، درت يعني كيما راكم تشوفوا غير جهه تاع البوطاجي. هذا مكان يعني كيما راكم تشوفوا شوفوا وين يحبس وين تخلص الكويزينير. خليت الكويزينير تاعي باسكو صراحه ما لحقتش باش نكمل، لانه تسقام لك بزاف كنت ديري كوزينه كومبلي في ضربه واحده. من الاحسن الواحد يخدم غير بشويه هكا باش ما تكلفلكش. خليت هذا البيفي تاعي اللي كنتو شايفينه من قبل مازال لي غير نبدلو، قال لي نبدلك ليه اليدين نديرهم دوغي بنفس تاع الكوزينه باش يجوا اسورت يعني يجيو مع بعضهم. دوكا راهم يبانوا مختلفين، ما يكون نديرلو غير هذوك اليدين في الدوغي يولوا بزاف هايلين.
وان شاء الله مره اخرى رايحه ندير لا بلاك، يعني نديرها فوق القجوره فما تجي، واللي يجي فيه الفور والميكرووند وكامل يجي بلاصه الكويزينير، يعني انا خليت لهم بلاصتهم. مي قلت كل مره نخدم حاجه هكا باش ما تكلفليش بزاف وما نكلفش نفسي، يعني المهم انا الحاجه الكبيره درتها. كيما لا دول دو سول ما نحيتوش باسكو فيه تعب بزاف، خليته نفسه غير لصقت عليه هذا. حبيت ندير كيما راكم تشوفوا في لافايونس فيه البلون وفيه شويه الكري، مام الارضيات درتها في الكري كيما هكا. شوفوا كيفاش جاي بزاف شباب، بصراحه عجبني وما منظر في البلون والكري جات بزاف شابه ولات لي كوزينه ضاويه. بالنسبه غير البالكون مازال ما كملتوش، ان شاء الله من بعد نوريكم كيفاش جا، خاصه ملي نفتحته مع الكوزينه. كيما راكم تشوفوا الحيط الفوق فارغ، مازالني ما جبتش لي زيليمون، يعني ما ركبتهمش كامل باسكو مازال ما كومونديتهمش اصلا. حبيت اول حاجه ركزت عليها هي البوتاجي، ولا عاودت لا فايونس بانتورا، عاودت ثاني الدال دو سول، وعاودت البلافون فوق كيما كنت تشوفوا درت هذا فون بلافون. درت فيه ركزت على الاضاءه، انا نحتاجها بالنسبه للاضاءه نحتاجها في التصوير بزاف. درت هذه الاضاءه صراحه تقولي نهار يعني حتى في الليل ضوي ما شاء الله. انا بكري كنت عندي نقص الاضاءه في الكوزينه، درت هادو. كيما شفتوا اغلبيه صوالح الحوايج المهمين درتهم، بقاو لي حوايج خفاف كيما البلاصه الفور ميكرووند، درت بقى لي البلاك، بقى لي زيليمون، بقاو لي بزاف صوالح هادو. مي هكا ما سقامتليش الكوزينه، الحاجه اللي في خاطري راح نديرها ونكملها بشويه. علاش هاد لا فيديو حبيت نوصل همزه للناس اللي حابين يخدموا كوزينه تاعهم، ماشي شرط تروحي تخدمي كوزينه تاعك كومبلي وتسقام لك وما تقدريش عليها 50 مليون 60 مليون صراحه بزاف. تقدري تخدمي غير بمبلغ صغير وتخدمي كوزينه تاعك، ومن بعد تولي تديري غير بالحاجه، يعني الحاجه باسكو الحوايج الكبيره راكي تنقصيها هي البنيان الفايونس الصبيغه، لا دال دو سول، هادو هما الحوايج الكبار اللي كشغل اللي يغنشقوا لك كاع الدار يوسخوا لك كامل. من بعد تقدري ديري هذوك الصوالح اللي يبقاو لك هنا. دوك جهه الطاقه ندير اليمو صغير فما، والفوق البوتاجي ندير ثاني اليمو فما يجي شويه كبير. هذه هي كامل كيما قلت لكم المره الجايه ان شاء الله نشارك معكم كلش بالاسعار، اذا حابين يعني تعرفوا كلش بالاسعار شحال قامت لي من لا فايونس كلش، يعني هذا البري. وهذه هي حبيت صراحه هاد لا فيديو نديرها، خاصه انا من قبل كانت عندي مستحيل اني نخدم الكوزينه تاعي، لاني عارفه الاسعار باللي غاليين بزاف وما نقدر لهمش اني 50 مليون 60 مليون في ضربه. من بعد خممت قلت علاش ما نخدمش كيما هكا، طلعت الحساب رحت سقسيت شحال تسقام لي، سقسيت لا فايونس لا دال دو سول الخدمه تاع الماسون كامل، ديت نظره ديت فكره على كامل هذا الشيء. ومن بعد باش خممت اني نخدم الكوزينه تاعي. هذه هي حبيت نطلع لكم مورال بهذا لا فيديو، ان شاء الله اللي راهي في خاطرها ان شاء الله يا ربي يقدرها ربي تخدم الكوزينه تاعها وتفرح بها ان شاء الله. واللي وصلت لهنا في اخر لا فيديو نقول لكم نحبكم بزاف بزاف، شكرا على كلمتكم الطيبه اللي دايما تخلوها لي. ربي يعطيكم على حسب قلوبكم، نشكر كل وحده فرحت لي وما تخيلوش شحال راني فرحانه بها. ان شاء الله مازال جايكم روتينات بزاف، ما تنساوش المسابقه. نحبكم بزاف ومع السلامه.